جدودكم المغاربة وهما اللي عطاو للانسان الحضاره. ما بغيتوش هذا الشيء وضربونا. حنا هادشي اللي كنقولوا، حنا كنحترموا المؤسسات. الناس ما كيحترموش المؤسسات نشوفوا معاهم. حنا محترمين المؤسسات وخدمنا في الادارة وسيرنا وتعبنا وتكرفسنا هذه البلاد. اذا حنا ماشي فوضويين، ولكن يدفعني واحد، سمحوا لي، باش يدي لافته او يسهل لواحد اخر يدي لافته. ما ديتي والو، 10 اللافتات غادي تصوبوا لي، ما نعرف شكون خداها من راه ماشي هكا. الله يرضي عليكم، انتم راكم حتى انتم مكرفسين وعندنا حبابنا بحالكم، ما عندناش نقولوا السميات وشكون، عندنا حبابنا بحالكم وحتى هما كيتكرفسوا وتهرسوا وتكرفسوا. اه والله ضرب، شحال غتضرب؟ غضرب المغرب. عافاكم كونوا شوية متعقلين. حنا خصنا نسجلوا المنع بنا منعتونا وحنا حاطين الترخيص، باش شوفوا شكون اللي مسؤول اللي ما عطاش هذا الترخيص هذا. حنا غير اعلان اخبار درناه، باش تمنعني وانا داير الاخبار يعني خرقتي القانون.